وبركاته. متابعيني الاعزاء، نعتذر عن انقطاعنا معاكم، لكن اليوم عندنا جولة جديدة وسفرة جديدة. اني والاعزاز راح نراويكم السفرة مالتنا بالكامل، ابقوا ويانا. الرئيس الوحيد، رئيس السفرة. حمودي، شلون اقترحتوا هذا الاقتراح وعلى هاي السفرة يعني الحلوة والرائعة؟ مو شيء على الاكل او هاي، على لمتنا وونستنا ان شاء الله، على مود تظل رابط الاخوة والصداقة بيناتنا، وان شاء الله دوم. شيء اكيد، شيء اكيد، ان شاء الله دوم يا رب يا الله. زين، محمد سوادي وينه؟ شنو جبتوا مشتقات السفرة مالتكم كليتها؟ يعني شنو اللي جبتوه؟ لحم، طلي، سمك، دجاج، كل شيء اليوم، كل شيء موجود. ان شاء الله، ان شاء الله. إن شاء راح الله. نراوي المتابعين جميع الشغلات اللي ذكرن حمودي. ابو كريم، شنو رايك اليوم؟ انت مع العلم اول مرة يعني تحضر ويانا سفره. والله ان شاء الله خير. ان شاء الله. الوجوه الطيبة هاي. الله يعزك، ما تطيب من وجهك. طلال، شنو رايك بهاي السفرة اليوم وهذا الجو؟ والله سفره حلوة ولمتكم الاحلى وملتمين، الحمد لله والشكر، امور زينة الحمد لله. الله طيب. يعزك، الله يعزك. ابو جنة الغالي. ابو نصوري، الولد اليوم ملتمين وكليتنا ملتمين، ان شاء الله ما يفرقنا بس الموت. ان شاء الله، ان شاء الله. يا غالي. يعني شنو يكون جوك اليوم؟ والله الجو اليوم هشام ما شاء الله، تخبل الاجواء. ان شاء الله، ان شاء الله. وجود ولد عمنا وقرايبنا وربعنا كلهم ملتمين الحمد لله، ان شاء الله بس الموت يفرقنا. ان شاء الله، اللهم شاء الله. رب، ان شاء الله دوم دوم اللمة الحلوة ان شاء الله. عمي رياض، شنو يكون جوك اليوم؟ عم رياض. شلونك؟ شنو يكون جوك اليوم؟ يعني جو السفرة اليوم شنو يكون تعبر عن نفسك يعني؟ الواحد يجي يتونس مع الشباب شوي. شنو المشتقات اللي مجهزها انت بالسفرة اليوم؟ لحم، سمك، لحم، دجاج؟ سمك ودجاج شوي وخير وبركة. جزاكم خير، جزاكم خير ان شاء الله. هاي حاليا راح نجهز النار. الشوي يا اللول ويا ابو حارب اليوم الطليان بالفوق. ارجع. والله اسمح لها، لا والله مرمره. هاي النار مالتنا. هذول عيال ورد اليوم، جماعة ابو سند اليوم. حبيبي ابو تحياتي. عموري، تحياتنا لك. اجواء حلوة ومرتبة والشوي الزين. دوم دوم إن شاء الله. والامور طيبة ان شاء الله، دوم هاي اللمة يا ربي. ويفوت المتابعين. اليوم تصوير جديد بس مو وسفرة تحطوا جديدة. يوم البيتزا بيناتنا الله. ما خلصتني يا رجلي. من راح يكون مسؤول على الشوي؟ والله ان شاء الله ابو سيف ان إيه. شاء الله. خلص خلص ابو سيف الغالي، خلص هو مشهود بهاي الشغلات. لا لا، هو مو ابو سيف، شنو؟ كفو والله. ونروح ونرجع ونجي هنا الطبخ. هالشوف عيونكم، هذا التمن، تجهيز التمن، وهذا الطباخ، وراح نراويكم الشوي يابا، راح نراويكم الشوي مالتنا. ابو يونس، شلون الطلي وياكم؟ معلقه تعليق، وين ينهزم وانتم معلقين؟ سوي له فلقه يابا. احلى شوي ويا ابو حارث وابو يونس العزاز وليث ابو سيف الغالي هو عالشوي يابا. الشيف ابو حارث والشيف ابو يونس والشيف ابو سيف والشيف ابو عمور يابا. ابو عموري، ابو عموري، ابو سمار الغالي، لا تضوج، انت اهم شيء، لا تضوج، لا تضوج يا ابي. هاي الشيف، الشيف، شوف الشيف شلون. يلا بوراك. جايب قادر كامل، دكتور، كلها جايبها. علاوي، عبر عن جوك اليوم. والله اجواء حلوة وراقيه، والاهم من عندها طبعا هي لمه الشباب كليتهم، واجواء حلوة وراقيه ولمه حلوة ان شاء الله، وان شاء الله يا ربي دائما لمتنا حلوة بالافراح. وبالافراح والسعادة والسرور، وان شاء الله هذا التجمع يبقى مستمر لاكثر ايام بعد النوب ان شاء الله. اكثر الايام الجاية. إن شاء الله، ان إن شاء شاء الله الله. يكون تطور احسن ان شاء ان شاء الله. الله، ان شاء الله بوجود الشباب الخيرين من حضرات الموجودين هنا. الله يعزك، الله يعزك. ان شاء الله نتمنى لكم يوم سعيد وسفره سعيدة. اجمعين، اجمعين يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم السفرة ما تنمل ويا الأعزاز. حاليا الأعزاز طالعين سفرة، وهالشوف لعيونكم، راح أراويكم كيف السفرة مالتنا بالكامل. هاي الاعزاز، ابو الهوب، حيا الله ابو الهوب. حبيبي حمودي. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. ابو نصر. شرفتونا اليوم. like في القناة مال ابو نصر، تابعوه، محمد العراقي. حبيبي، حبيبي ابو هنادي هذا. زينة ومن العمر ان شاء الله بلمة الشباب والولد. دوم دوم ان شاء الله هالونسه الحلوة دوم. لما توب ان شاء الله. اهم شيء ابو جنة متونس انت. متونسين ما شاء الله، ما طول هاي. الحلاق مالنا العزيز حموري، حبيبي الحلاق. ان شاء الله علمنا ان شاء الله. كلها دكاترة وحلاقين ومنتسبين واجمعين. مهندسين، مهندسين. المهندس خليه يجي عموري بس يصل المهندس. خابره بس. حسن انت حبيبي. مهندس، لا ترجع علينا. على راسي، على راسي. خابره، خليه يجي بس يصل، بس يصل. الف هلا. انا راح اجي، بس خليه يجي. عادي، شو وقت ما لا. نرجيله، نرجيله مال اساده يابا، نرجيله مال اساده بيها 60 حظ. مازن. يلا عمي الغالي، يا اهلا وسهلا، نورتنا في هذا الجو الطبيعي الحلو انت والشباب جميعا. شنو يكون رايك في هذه السفرة الحلوة الجميلة بحضور كل الشباب وبحضور المجتمع مالنا كله طبعا؟ والله عافية عليكم على المجهود هذا، خوش مجهود ما شاء الله. الولد كلهم ملتمين، جماعتنا كلهم ملتمين وجاي يشتغلون وما قصروا. دوم اللمة الحلوة يا رب. حلوة ان شاء الله. على الجميع ان ان شاء الله. تنعاد بكل ان شاء الله، ان شاء الله باللحظات وبالثواني نعيد هاي الاجواء، الطبيعة والسفرات الممتعة الرائعة، وجودكم، حضوركم. عافية عليكم، ما قصرتوا. ابو خالد العلم. حبيبي حمودي، ما عليك. حبيبي انت. والله مكان كلش حلو طبعا، وهاي لمه حلوة وكليتنا والدعاء. هو المكان حلو، بس اللي مخليته أكثر حلو ان شاء الله. اللمة هاي نستمر بيها. الحلوة. ان شاء الله، ان شاء الله بحضوركم يكون الجو غير جو ما عليك. وجو طبيعي، حضور ولد العم والاخوان، وهذا الشوي الزين، سمك ودجاج ذبح، وجايبين طلي ويانا، شوفناكم الطلي. السباق، شوية جولة رياضية بالسفرة تكون تحلي السفرة. كلهم متحضرين الشباب للسباق، راح اشوف منو اللي يسبق. هذا الحلوين هم يسبقون. انت تسبقهم مهند، وانت ريان انت تسبق، مو لو يامن يسبقهم. جيد، راح نشوف منو اللي يكون يوصل الاول بيكم، واريد سرعة، سرعة قوية. زين، راح يعدلكم عموري للثلاثة وينطيكم انطلاقة، ماشي؟ يلا okay. 1، 2، 3. حيا الله، هلا بالذيب، هلا بهيثم، عافية هيثم، بطل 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 بطل. ايه ابشر، تدلل، جاهزة يمي موجودة.